السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يوسف، انت كنت تخطب على مصطفى غرابي، مصطفى غرابي. خطب على مصطفى غرابي، انا نشوفه دار في الجنينة هنايا، ما شاء الله يعني. الله، ما شاء الله يا خو، هذا صح، très bien. خير ملي كانت هكذاك وسمها الجنينة، ça fait plaisir. صح، ما تشوفليش غير الجنينة. شوف لي زوبيا تانيك اللي راهي تحتها. ال marché هذا. ال marché خويا العزيز. واش راك حاب يديروه؟ ماني حاب يديروه يا ما يديروهش، راني حايب يرازيوه، ينحيوه كاع. والله dernière fois شفناك بلي هضرت في اليوتيوب. ايه، في اليوتيوب ورينا لهم، شافوا كلش، وكنت باللحيه كيما اليوم، تما مشي عقل قلت ماشي هو ولا هذا واحد اخر. انت واش راك حاب تزيد تسنى منه؟ يراسيه غير ينحيه، على خاطر لو كان ما ينحيهش كاع يموتوا ناس لتماك، ولو كان يموتوا ناس هاد الفيديو هادي يخليه كون يموت شي واحد لتم، ان شاء الله الا مات شي واحد يكون بعيد الشر يا خو، ماناش نتمناو لهم زعما تيكشفوا كدا، يكون ماشي هو، هو يكون عنده شوية فاميلتو لاحقين شوية ولا ويسمعوا به الناس هكذا يموت. وانا نحمل المسؤولية للبلديه direct. direct. تاع n'importe واحد يموت. تما رانا نشوفو فيه واقع، قال لك الزطله. ماشي، خلينا من الزطله يا حبيبي، خلينا من الزطله، خلينا من الزطله. الزطله ما تبطلش على الزطله، غا يجي واحد اخر. الزطله ماذا بها الدولة، ماذا بها الشعب الجزائري من يزطل وحاكم بلاصة. خلينا من الزطله هذه، على بالنا بها كاع. عباك لو كان يحكم ما كان الزطله، كون ما كان الزطله في الجزائر سمانه تبدل كاع ال pouvoir، كاع la police كاع يتنحى، والدولة، les ministres كاع يتبدلوا لو كان يصحى الشعب. الزطله خليها، انا مريحين جنين. قتل في الشعب، يقتلوا فيه. ماشي يقتلوا في الشعب، يقتلوا. كاين اللي حاب يكالمي روحو يا خويا، كاين اللي حاب من داك يكالمي روحو. هي ماشي مليحة mais بصح خلينا نضليش على الزطله، عاد على بصح قال لك شحال من خطره زعما داروه نفتحوه، قال لك نفتحوه نفتحوه. كان يحبوا يفتحوه من قبل، كي يكون تاعهم من بعد يفتحوه، كي يكون تاع علاش داروه؟ علاش داروه؟ داروه باش ياك تعرف كاين الرمل، كاين ciment، كاين الرمل، كاين ciment، كاين vote. هذا دوك انا نقول لك ما يحالش، وال vote الجاي يخرج لهم واحد يقول لهم انا نفتح لكم ال marché وكدايا، ويخدم به mandat تاع ال vote الجاي ويا رايح. لازم ينحيوه، يرازيه، يقولوا يرازيه، ينحيه، ينحيه كاع، يدير ستاد، salle تاع sport. شوف كاين السيد يسكن كي زعما كي نحبوا نهضروا زعما بولاد بابا حسن وبراويه، وما مازالهم بولاد بابا حسن وبراويه، السيد في ولاد بابا حسن ويسكن en face primaire، وقالوا له كي جا يدي وليدو يقرا، قالوا له يعني ما كاش بلاصة يقرا، حتى في يقرا حتى الخوجه كرطاله حتى باش يقرا. خلينا مع الناس يكبروا شوية، لا حبوا يكبروا شوية، يكبروا شوية، ما يكبروهش، يخلوه هكذا، يبنوا primaire جهة واحدة اخرى، يعني يديروا لهم سطاد تاع كارطون للدراري يديروا فيه sport، تسمى حاجة مليحة. وانت واش راك حال؟ ويديروا سطاد واحد اخر لل les jeunes، مع العشية يخرج من قرايه كذا، مع العشية الخمسة وطلع يروح يلعب بالون، تسمى يعني خير ما يضيع. وجنينه صغيرة تماك اللي يحب يريح، وهذيك العفسة الكبيرة هذيك يديروا فيها salle de sport، salle de musculation، n'importe حاجة، الناس تونطريني كذا اللي الله يديم مخلب. ماشي تلاقي بلي انا كاع واسمو تحطهم في كازا، ما يجي لك يجي la police لداخل، ما حكموا الزطله وحكموا الموت. واش حب يحكم؟ انت باني شنابر، علاه ما جيتش في الصيف؟ الصيف واحد ما كان يريح لتم، على خاطر الصيف سخانه، الناس كاع تريح كيما حنا السخانه، الشتا تما انت على بالك لو كان انت تحبي تمنع كاع هذوك العفايس، تبني حيط، تبني حيط وما كاش اللي يدخل وما كاش اللي يخرج وما كاش واسمو، حتى وين نديروا له حل؟ قولوا يا ودي اقلع. اخر كلمة، اخر كلمة، اقلع اقلع. شوف هذيك انا كنت نفرح كي نشوف هذاك اللي يريبوا به، ماشي غير انا بابا حسن كاع تفرح، داروا به الفتنة، غير اللي قاتلوا بالمواس بالسيوف على جال حانوت، وزوج في حانوت. هذه لا سمحك شوية، لا سمحها كاش واحد، زوج في حانوت، زوج في حانوت، زوج في حانوت، وكاين كانوا 80 حانوت رجعوهم 200 حانوت، رجعوهم 200 حانوت. ما يهمناش، هي على جال pétition اللي رجعوهم 200. خلينا كي يجي هذاك ينحي، ومن بعد راح نديروا لكم ستاد، نديروا extension primaire، نديروا piscine. وال budget ما على بالهمش بلي ال budget تولى داك ستاد بدراهم و stade de sport بدراهم، وال budget يروح la mairie وبداو يخدموا به، بصح هما شغل راك تعرف. هذه هي اخر موندا كلمة. الجايه، اخر كلمه، اقلع يتنحى وخلاص. يعطيك الصحه. لا مزيان.